واغفر لأبي واغفر لأبي إنه كان من بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله الأحوى سنفرقك فلا تنسى إلا ما بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي قدر فهدى
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى سنقرئك فلا تنسى إلا ما سنقرئك فلا تنسى